السلام عليكم. فيديو جديد معانا النهارده. ماذر بورد لجهاز فوجيست سيمنز. المشكله اللي بيشتكي منها العميل ان المخرج بتاع كارت الشاشه مع الضغط عليه بيدي الوان او بيعمل عمليه تبديل الوان. فانا هنا لما جيت مسكت السوكت بتاع كارت الشاشه لقيته مفيش فيه اي مشكله بالنسبه لعمليه الكسر او كده. طيب انا لما بصيت هنا كده ورا السوكت لقيت موجود عندي زي ما احنا شايفين كده أكسدة خلف السوكت. طبعا الأكسدة دي ممكن تكون هي سبب المشكلة. هنضف وهبدأ أشوف إيه اللي ممكن يحصل في المذر بورد. يلا بينا نبدأ. هبدأ كده بسم الله. هنجرب المذر بورد الأول قبل ما نعمل أي حاجة. هنزل قطعة مبرد عشان ما يحصلش عندي أي مشكلة، وأبدأ أوصل باور وأجرب. بسم الله. نحاول نقرب كده. فاصلة. نأكد على الرمات. في مشكلة عرض دلوقتي كده، ممكن تكون رمة من الرمات دي فيها مشكلة. هفك وأجرب. ننضف البنك. نجرب واحدة منهم. نجرب. نفس المشكلة. المذر بورد زي ما احنا شايفين مفيش فيها داتا خالص. هبدأ أجرب رمة من عندي. فتحت تمام. هنحاول نقرب كده الصورة. فتحت باللون الطبيعي مع هز. أقل هزة كده بيبدأ
يجيب معايا الوان في الشاشة. هنبدأ نتأكد من منطقة الأكسدة وننظف ونشوف ايه اللي ممكن يجرى. في هنا كمان منطقة أكسدة، أحاول على قد ما أقدر إن أنا أشيل كل ده، لأن ده طبعا أكيد بيعمل تلامس. طبعا يا جماعة نص الصيانة الفحص الظاهري. ايه هو الفحص الظاهري؟ الفحص الظاهري ان انا لازم قبل اي حاجة ان انا بدور على ممكن تكون حاجة قدام عيني هي سبب المشكلة. انا كان قبل الفيديو كنت منضفها برضو، ده السبب اللي هي معلش طبعا بتعمل اللون بتاعها. مفيش مانع ان انا لو نزلت عليها نظافة اكتر، وان انا ممكن انا كده خلصت. هنضف الرام الخاصة بيه عشان نقدر نشغلها تاني. طبعا احسن حاجة طبعا كلنا عارفين ان نظافة الرام الاستيكة، استيكة الاطفال، استيكة القلم رصاص، لان ده التكون اللي موجود على النحاس عبارة عن رصاص ناتج من عملية تشغيل. فاللي بينضفه طبعا الاستيكة زي ما احنا شايفين، احسن حاجة تقدر ان انت تنضف بيها الرام. هنبدأ نجرب كده الرامة الخاصة بيه. هنوصل كارت الشاشة، هتبدأ البوردة زي ما احنا شايفين في عملية الإقلاع بتكود وهتفتح إن شاء الله. كملت. كده الحمد لله فتحت، مفيش أي مشاكل. وبكده إن شاء الله المشكلة بتاعتها انتهت، ونقدر إن احنا نسلمها للعميل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. طبعا لازم الفحص الظاهري ده عليه
كمية كبيرة من حل مشاكل أو أكتر مشاكل المذر بورد واللابتوب. ما تنسوش يا جماعة الاشتراك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.